اوه لا لا والله مر، والله عم يلعب فيني هي اللعبة. شو صاير لك؟ انت تلعب مع فالنسيا. اف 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 اف, أف الفيني اف. والله جابه، والله جابه، والله فيني عم يلعب هاي اللعبة فايت طاحش طاحش فيني معلم. وانتم طحشوا واعملوا like واشتراك وتعليق معلم، لانه برشلونة ان شاء الله اليوم بده ينحسم له الدوري خلص. فالفيردي بده يعطينا خدمة العمر. يلا معلم 18 دقيقة ولا هجمة للفريقين. ريال مدريد ضد اتلتيك بلباو، يا سبحان الله. اوف والله حلوة، والله حلوة، والله فيني طاحش اليوم، لا ابدا على اخر فايت اليوم. شوي متأخر شوي يا معلم. والله حلو المرور. فيني فيني اوه يا الهي، قلت لكم من اول لعبه باين فيني، ما بعرف شو صاير له. فايت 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 بقوة. هلا اتذكر بده يعطي 10 اضعاف. شوف على معلم، خلاص خلاص خلاص. ويا يعني فيني حبيبي اليوم مو وقتك، اللعبة جاي خلاص، بتكون تاخرت على الدوري كمان. لا والله مو اللعبة جاي مع برشلونة، يستر عليك. بالواو ما فايتين يلعبوا كرة قدم معلم، حتى يعني ما عم يلعب تماس فالفيردي عادي عادي، انه خلص العاب انتوا العبوا كرة القدم، نحن بنضل دفاع. شو هاد بالباو؟ شو مشانكم؟ يا زلمة قرف الدوري الاسباني بهالفرق، مو طبيعي مو طبيعي، ما فايت يلعب كرة قدم خلص. حلوة والله البا بم حلوة، ما فيها شيء، ما فيها شيء. بالباو يا قرف. ليك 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 ما بده يلعبوا كرة قدم خلاص، فايتين يلا بس ربي يبارك جميع. حتى ويليامز ما عم يلعب خلص، حتى مرتدات ما بدنا. okay حلو، مشان الله هجموا هجمة، مشان الله. مو هيك مو هيك الهجمة، مو هيك. اول هجمة معلم بهالطريقة يا الهي، اول هجمة لبلباو دقيقة 35 وما بدهم يهجموها. يعني ريال مدريد يمكن اعطوهم فرصة. ليك شلون شاطها؟ حلوة حارس، حلوة حارس، حلوة حارس. يعني شوي ها تحمست انه شفت هجمة خريطة خطيرة يا زلمة. حلوة حلوة، اي خطورة. اول شوط على الجول، اول شوط على الجول دقيقة 37. يلا روح، يلا يلا، ما في حدا، ما في حدا، ما في حدا، ما في حدا معلم. بالباو فالفيردي شو نازل بالتشكيلة؟ اول هجمة على شوط، اول هجمة على الجول ب 37 دقيقة يا زلمة، والله مر بس. حلوة حلوة، روح العب. ايه ايه روح عكسية يلا. لك اعملوها يا جدعان، لك شو بطيئين؟ لا ما بدهم، ما بدهم جول، ما بدهم جول. لا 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 هذا ما بدهم جول يا زلمة. اوف اوف اوف. حلوة والله، والله مع محل الحكم ما بعطيهم دقيقة، دقيقة ما بضيف وقت بدل ضائع يا معلم. لا صفر لهم اياها على 45، قبل ال 45، على الملل الكروي اللي قدموه. شوطة واحدة، شوطة واحدة، شوط كامل يا زلمة، شوطة واحدة على الجول. والله عرفت، عرفت عم نحكي وحش حكم. قبل ال 45 صفرة معلم على الاخر. شو هاد؟ شو هاي؟ شو هاد؟ مباراة بين ثاني الدوري الاسباني ورابع الدوري الاسباني هيك؟ شو بكون يا رجال؟ شوطة واحدة على الجول. نتمنى ان شاء الله يكون الشوط الثاني احلى، مشان الله مشان الله شوي يشعلوا. حلوة حلوة والله، حلوة والله. الفيني والله برا. جيبوه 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 جيبوه. اوه اخطر فرصة باللعبة كلها يا عصام شوالي، والله خطيرة. فكرتها جول، فكرتها جول والله. حلوة. شو فوتت كامافينجا وفينيسيوس صحيوا اخر الموسم يعني. الحمد لله رودريجو ما صحي لسه، الحمد لله معلم. اوف حلوة، بس ما في حدا. شو مشان؟ جيبها جول، لا جيبها جول، لا والله جيبها جول. كامافينجا لا صاير وقع وعم تلعب وعم تفوت وعم تشوط. اللعبة الماضية جايب جول وهلا معلم طاح. شو هاد؟ شو بكون؟ حلوة من فيني اخي، ما اختلفنا فيني، بس هي كامافينجا يفوتها كلها، هي ما متعودين عليك هيك. رح جيبها جول ان شاء الله علمون. اوعى ارفع غطي عليه. جول كانت والله، والله كان. مين هذا اللي مرت جنبه ما شاطها؟ يا الهي. شاط، يلا روحوا مرتدة، اعملوا مرتدة. انذار، ما عطى انذار. اوف حلو والله. سيبايوس والله شالك ليك كم واحد مصفين معلم. وين عم تشوط؟ المودريتش، الفالفيردي. والله ريال مدريد بلش الشوط الثاني، بلش جميل. ها okay الحمد لله، واخيرا عم نشوف هجمات. والله الشوط الثاني بلش، يلا ها بدها تشعل اللعبة هلا. ايه روح يلا اعملوا شيء. كورتوا مو وقتك هلا معلم، هجمة واحدة تركنا اياها، خلص تركها تركها. يا الله شو قوة اتلتيك بالباو معلم، هجمة مستحيل يعني، صعب تفوت جول. لو كنت انا حارس بجيبها بعيدة يعني، بعيدة مو لهالدرجة. ايه شوي قوية. اوه حلوة والله، حلوة والله يا فيني يا فيني يا فيني، اقطع الحديث. جاب الحارس والله. حلوة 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 حلوة. طبعا الجول مو فاضي، بيلي ما بجيبها جول مشان يقطع الحديث، بس لا حلوة حلوة الرفع والله. مو تسلل؟ لا مو تسلل. يلا منيح، يلا شو خليها تشعل المباراة شوي معلم، ما عندي مشكلة تشعل، بس وحش سيمون ولعك. يا بيلي يا بيلي يا بيلي، على دانو جاي معلم. هيك انت عم تخانقوا على طابة قريبة والله. يلا شعلت، يلا معلش عم تشعل، حلو يلا ان شاء الله تشعل هلا عكسية. خطيرة هاي، هاي خطيرة، هاي خطيرة. ها قلت لكم خطيرة، حكيت خطيرة، أنا حكيت خطيرة. حلوة حلوة بالباو، تماسكوا تماسكوا حتى لو عم تلعبوا دفاع. لا اهتم معلم، بدنا بس تبهدلون تعثرون معلم. كم واحد يا إلهي، الشوطات ما عم توصل للحارس من كثر ما ليك كم واحد دفاع. يا إلهي شلون كان فالفيردي مدرب برشلونة، شلون تفاهم؟ كان عنده ميسي معلم يا زلمة. اوف خطيرة والله، خطيرة والله. ما بعرف. جيبوه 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 جيبوه، ليك كم واحد دفاع، ليك كم واحد دفاع، ليك كم واحد دفاع، ليك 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 كله كله بمنطقة الجزاء. واحد اثنين ثلاثة، مو معقولة والله. حلوة يا سيمون، بس اسنسيو، اسنسيو جابها. يحط الكرة خطيرة جدا، مش ممكن. هل في إعاقة؟ الحكم الكرة فوق. يا زلمة يا زلمة يا زلمة على هاللاعب يا بلباو. الله يعينكم يا مدريدية اللي عم تشوفوا اللعبة معلم، الله يعينكم. اوف هرب هرب، جول جول. اوه بيلي ما قطع الحديث والجول فاضي. حتى هيك تطورت بيلي، حتى اذا الجول فاضي ما تجيبها، بس في 1000 واحد دفاع يا زلمة. يا الهي يلا روحوا مرتد، ركود ركود يلا ركود. غطوا عليه غطوا عليه غطوا عليه غطوا عليه غطوا عليه. والله شابه والله شابه، خلاص انا عرفان اذا حد بده يجيبها هو فيني. خالص باين من اول اللعبة الزلمة طاحش، الزلمة تذكر كرة القدم بهالمباراة. في شيء؟ في شيء؟ في شيء؟ اللي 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 تسلل؟ اللي مشان الله، يلا يلا ورجيني. تسلل، هي تسلل، هي تسلل. لمسها لمسها، ما لمسها، هي تسلل، هي تسلل، ما تسلل يا معلم. شلون مرة يا زلمة؟ وشوطة حلوة والله بالزاوية الضيقة، بس تسلل تسلل، هدي شوي، تسلل. ما يستر عليكم والله، انا عرفان من اول لعبة فيني باين عم يلعب حلو، بس تسلل اللي تسلل ان شاء الله. حلوة الشوطة والله بالزاوية الضيقة، يا حرام يا سيمون. تسلل تسلل تسلل، ورجينا ورجينا تسلل. ما متقدم بلا، متقدم بلا، لا لا متقدم اندريك لو سمحتوا. هي لو ما في فار جول كان حسب جول لريال مدريد. يسلم لي رب الفار معلم. مشان هيك قوانين الفار ضد ريال مدريد كلها، لانه الحكام ما بيسترجوا يرفعوا تسلل ضد ريال مدريد. اللي تسلل. ليش طولوا كثير؟ ليش طولوا كثير؟ اذا بدهم يشعلوا الدوري هلا بيعطوه جول لريال مدريد. ها؟ بلاها هي الحركات. تسلل معلم، يعني تسلل. هذاك نطحها، بس هو اللي خلاه ينطح يعني. لو ما له فايت باللعبة ما كان نطحها هذاك من الاخر يعني. ما عرفان يرسموا خطوط، ما عرفان يرسموا خطوط، ما في كاميرات بالسنتياغو معلم. سنتياغو رهيبة معلم والله العظيم، مو طبيعي، مسخرة، ملعب مسخرة. السنة الماضية التغى جول لبرشلونة، هي السنة مع ارسنال التغت ضربه جزاء لمبابي من ورا، وقعدوا ساعتين يدقوا ورجعوا قال شو تسلل معلم، خلص روح على البيت ولا والله بتستاهلوا يا زلمة. يا زلمة ملعب مسخرة، ملعب مسخرة، ما في كاميرات. الملعب الوحيد اللي بتطول فيه القرارات هيك. رهيب رهيب، لك ما في رهيب مو طبيعي. السنة الماضية هيك فات جول لبرشلونة ما في كاميرا، لا تواصلونا ما في كاميرا. قبل كم يوم مع ارسنال ما بعرف على مبابي ما في كاميرا قريبه، لازم نضل شي 7 8 دقائق عم نحلل اللقطة لنشوف اذا ضربه جزاء ولا لا. شو هالملعب المسخره هاد؟ فيني شادد اليوم، ما بعرف شو صاير له، شادد خالص معلم. شو بك فيني؟ مشان الله اهدى شوي، 10 دقائق بس. لا فيني، لك فيني، لك صار لك هديان السنة كلها، هلا صحيت خلص، بس هي المباراة وبعدين لا، بعدين ما تصحى. شو بك؟ اوف اوف، معقول هي تحسم دوري يا اندري؟ هلا هن قالوا له تسلل، اتوقع راح يشوف اذا هو اثر على الهجمة لانه ما لمسه هو، بس هو اللي اثر على اللاعب لحتى لمسه هداك، يعني هذا اللي صار اتوقع يعني، لانه تسلل لازم يطلع من عند الفار، ما الحكم يروح يشوفه. ما بده ضربة جزاء. شوفي شوفي شوفي، يقول شوفوا الفار، هذه روديجر وهذه بيلينغهام وهنا الكرة، ماذا هناك؟ معلم باين اللي حشيت حاله، بس يمكن غلط، يمكن اللاعب يغلط دغري قال له شوف الفار معلم، هات لنشوف. معلم ريال مدريد عم يتكتك، ريال مدريد عم يتكتك خلاص يعني باين. شوف انا ما رح ناقشك اذا ضربة جزاء ولا لا، اللي بعرفه انه بيلينغهام زت حاله، هذا اللي بعرفه، زت حاله باين، زتت الحال، بس ضربة جزاء او لا ما دخلني انا والله العظيم ما بعرف صراحة يعني. هلا رح تنزلوا فيني اذا قلت ايه او لا، والفار الكل لا. ايوه عم يرد يشوف معلم. لعاب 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 لك لعاب. الكبير اللي اتيحت في الشوط الثاني، حتى الهدف كان مسبوق. حلوة يلا، ما بدهم يهجموا، ما بدهم جول، ما بدهم جول حرفيا. حتى رح يجيبوا جول وهن ما بدهم جول. شوف شوف ما بدهم يلعبوا، لا لا ما احنا ما بدنا نلعب كرة قدم، العبوا انتم، جبتوا جول جبتوا برافو عليكم، ما شفتوا جول خلص تعادل، ما قبلانين بتعادل، كسروا ما كسروا. ينطلق ابراهيم دياز يلعب الكرة لفاسكيز، فاسكيز خطيرة، شوت يا فيني يقطع الحديث، شيء من زيزو، شيء من زيزو. بلينغهام تطور، وحتى الشغلات اللي تجي شلف له بطل يجيبها، تطور هذا يعني، لاعب يمشي لقدام، بلينغهام بيمشي لورا. قطع الحديث، قطع حديث الدوري. يا الله بيلي يا بيلي يا بيلي، بيلي يا بيلي يا بيلي. هذا اللي كبسة هيك اعتبروه اتوقع يعني. 16-3 والله يعني ريال مدريد والله لعب الشوط الثاني، ريال مدريد لعب الشوط الثاني والله، بس بلباو غليظ غليظ غليظ. ثم تمهيد ثم تسديد. اوه الفالفيردي والله حلو، الفالفيردي هذا الامل، هذا الامل اخر شيء. ابراهيم ابراهيم تخيل يجيبها ليصرعونا معلم. الفالفيردي، اوه الفالفيردي لك هاتشي فرحان. حلو والله، والله حلوة يا فالفيردي. انا ما دخلني خلص، سكتنا خلص، حكم رجع دمره. حلوة حلوة فالفيردي، حلوة فالفيردي، لان صار الحق يقال انا ما دخلني. معلم فالفيردي والله العظيم قبل شوي كنت عم اقول هو الامل، والله العظيم قبل شوي عم اقول هو الامل، هو اللي جاب لكم اياه. وبيستاهلوا بالباو، بيستاهلوا مليون بالمية على هاللعب القرف. ما بدهم يجيبوا جول، ايه العبوا انبسطوا، يلا بلعوا جول دقيقة 93. حلوة من فالفيردي صراحة، حق يقال فالفيردي حلوة والله، بس مو متوقع ابدا. انا قلت ابراهيم دياز هلا بده يشلف، معقول؟ اجى فالفيردي وسلخه والله جابه. والله يا فالفيردي مو وقتك يا فالفيردي، مو وقتك. لك اهدى اهدى الخمس دقائق بس، ريحنا ريحنا، بدنا نبدل لعيبة، بدنا نريح لعيبة يا زلمة. بس اللعب الشوط الثاني كله ريال مدريد وجول التغى الدوري، سباق الدوري يستمر، ولكن ان شاء الله موسم صفري يلوح بالافق. طول لي بالك، مو دائما مو دائما بتزبط مع فالفيردي هيك، طول لي بالك. يا فالفيردي، يا فالفيردي مو وقتك. يا الله يا فالفيردي والله مو وقتك هلا يا زلمة، يا زلمة. لا اله الا الله يا فالفيردي، والله مو وقتك، ما بتنجاب معلم، ما بتنجاب. لا حول ولا قوة الا بالله. مو هلا، مو هلا انقذه، مو هلا، خليها للعب الجاي على القليلة. لك ما عم يضغطوا عليه، لك يعني ما بدكم تتعادلوا؟ غريبين غريبين والله العظيم غريبين، والله العظيم بالباو. يعني ما بدكم شو هي، شو الفوتة هي على المباراة؟ يعني شو قايل لكم المدرب؟ شو قايل لكم المدرب لحتى فايتين هالفوتة؟ ان شاء الله بتتبهدلوا معلم، ان شاء الله بتمسح الارض فيكم. صفر لك، صفر معلم، صفر صفر، يستر عليك صفر معلم. 98 دقيقة ما هجموا هجمة مثل اللي بدك اياهم هلا يهجموا، ان شاء الله بيبلعوا. فالفيردي ايه، فالفيردي شو هالقرف؟ مو اللي جاب الجول، مو هذا الفالفيردي، فالفيردي الثاني المدرب. يا زلمة الدوري الاسباني اللي كرهنا حياتنا، معنا برشلونة اللي يلعب مع اتلتيك بالباو اخر دقيقة، نجم المباراة سيمون. والله فالفيردي لازم نجم المباراة. يا الهي شو شفت انا من فالفيردي هلا؟ ما بده يفوزوا. اذا فوز مستحق مدريدي جميل بصراحة. الشوط الثاني مدريدي جميل، فلفل جميل، انقذكم والله العظيم. قلت انه هو الامل والله العظيم. مبروك مدريديستا، شعار الدوري يستمر نوعا ما.